عليكم. لان هاد لا فيديو تتم لا فيديو ديال البارح. بيان سور البارح صورت لكم انني المهم مشيت لمراكش ويقدر بحال والو يقدر هاد لا فيديو نقدر نقسمو لجزئين. يعني الجزء اللي مشيت فيه عند الطبيب والجزء اللي مشيت فيه المول كاري ايدن اللي تقديت منه شي حوايج اللي هما هادو قلت نوريهم لكم اليوم. ديك الساعه غادي نشوف اشنو قررت، يعني سواء غادي نقسم لكم لا فيديو على دو بارتي ولا نشوف فيديو على حسب. غادي نشوف الا جاني فيديو طويل غادي نقسمو لكم على جوج، الا ما جانيش الفيديو طويل غادي ندير لكم غير فيديو واحد وصافي. البنات هادشي اللي كاين البنات. هنايا البنات اشنو تقديت من المول ديال كاري ايدن. رديت لكم واحد الجوله، يعني دوك البلايص اللي دخلت نيت انا بغيت نتقدم منهم. صراحه ما لقيتش يعني ما لقيتش داكشي اللي عجبني، ما لقيتش بزاف الحوايج صافي. المهم انا درت حج وزياره، يعني مشيت عند الطبيب او ميم طون دزت قلت يعني انا الطبيب كاين تما في كيليز، يعني قريب لكاري ايدن عاها كانيت في الدوره، يعني قريب ليه صافي. يعني حج وزياره غادي لمراكش بيان سور ما غاديش نسالي باش نمشي مره اخرى. صافي خرجت اون فوا خرجت من عند الطبيب دزت بالزربه خديت هادشي، يعني ماشي جلست كندور نيت لان ما قدنيش الوقت، وفي نفس الوقت انا عييت وكنت غادا نسخف حفظني الله. يعني ما نسخف جاتني الدوخه مع الارهاق، سورتو انني انا من النهار كنكون يعني مسافره باغا نشد الطريق، واخا ماشي بيان سور ماشي انا اللي سايقه. سبحان الله كيطالع عليا الناس، يعني كنبقى دايره بالي مع الفياق وخصني نفيق وهذا. المهم بيتا ما نعستش، والغد اللي عاوتاني يعني بحال قلتو من دار عليا الارهاق لدرجه كنت غادا نسخف فاش كنت كندور في المول ديال كاري ايدن. المهم عقبت خديت نيت واحد الحلوه باش نطلع بها لا غليسيمي بزاف باش شويه تعطيني شويه لينيرجي، يعني الحلوه تعطيني شويه لينيرجي لان صافي كنت غادا نسخف. ايوا صافي. المهم بنات سميتو نوريكم هنايا المشتريات اللي كنت خديت من المول ديال كاري ايدن. فهنا بالنسبه لافروشي خديت ما خديتش بزاف لي زارتيكل صراحه. وفي نفس الوقت ديك لاكارت ديال افروشي اللي طرا ليا هي انني انا كيكونوا فيها دوك لي نيفو ياك، وكنت انا فواحد النيفو ما بقى ليا والو، بقاو ليا غير ربعه يعني الا شريت ربعه الحاجات صافي نكمل ويعطوني الكادو. ولكن انا ما مشيتش حتى دخلت دابا 2021 انا ما رديتش البال لاضات صدقت، يعني داكشي تانيلا ليا وعاود عطاتني لاكارت وحده اخرى يعني وقالت لي داكشي راه ضعتي فيه حق عليك. قلت لها انا ما فراسيش يعني بلي غادي تبيريما زعما هذا. قلت انا هادوك غادي نزيد عليهم نتقدى مره اخرى وتعطي تيديروا داك الكاشي بحال هكا ونعمر داكشي. ساعه لقيت داكشي يعني ضاعوا لي دوك لي بوين كاملهم اللي تقديت فيهم في داك يعني في هاد 2020 اللي فاتت. ايوا المهم صدقت مزرفه، يعني ضاعوا لي دوك لي بوين مشى ليا الكادو ماشي مشكل. المهم هذه تعلمني على وحده اخرى، يعني باش نولي نرد البال لاني يعني قبل ما يكمل مثلا قبل ما يكمل العام خاصني نمشي نتقدى اللي كنت قريبا نكمل زعما داك لاكارت، نمشي نتقدى داكشي اللي خاص باش ناخذ الكادو بيان، ولا ندوز للنيفو الاخر ويجدوا ليا لاكارت. المهم زعما ما نضيعش. المهم مكثرش عليكم الهضره. خديت هاد لو لي بور لو كور. كنت ديجا واخده لا فورم صغيره داك الصغير ديالو، دابا خديت الكرون فورما. هذا فيه 390 ام ال 390 ام ال صراحه كبير، وفيه هاد لا بومب هادشي باش زوين، وفيه هادي بحال الفران هكا، هادي كتفرانيه ليك باش ما يبقاش سايح. زعما درتيه مثلا في الصاك ولا طاح هكا نيت زعما ما يتكفحش هكا نيت ويمشي لك لو لي ضيع. هادي باش زوينه فيها هاد لا بومب صراحه زوين. وهاد ريحه لامونغ علاش عاودت خديت لامونغ لان مجرباه هذا، جربت الصغير ديالو تقريبا فيه شي 150 الصغير ديالو وعجبني، وانا نعاود ناخذ الكرون فورما. وخديت ايضا خديت هذا هادي عطاوها ليا البنات غراتوي. هاد الماسكارا عطاوها ليا غراتوي. يقدر تبان لكم في لا فيديو انني صورت لاكارت اللي كيرسلوا لك ملي كتشاركي معاهم تيوليو يرسلوا لك لاكارت من شهر لشهر وتيقولوا لك اشنو هما لي زعما لي كادو اللي كيعطيوك. مثلا الا شريتي مثلا دي 60 درهم اشنو كيعطيوك من كادو، ولا مثلا دي 220 ولا 250 درهم اشنو تيعطيوك. المهم هذول اللي عنده لاكارت، وحتى اللي ما عندوش لاكارت كيعطيوك مثلا كتشري من عندهم واحد لاصوم وكيعطيوك زعما كيعطيوك الكادو ديالك. المهم انا عطاوني هذا الكادو نيت انايا ما بقيت اصلا هنا هاد البيريود كامله تقريبا ديال من الموا 3 ولا قبل كاع
اصلا انا ما كنديرش المكياج هي جوج يعني واحد انا ما كنديرش المكياج بزاف، يعني لا درت ماشي ما تسميش حتى مكياج، الا درت كندير مثلا شي كريم خفيف فمي يعني ما باينش، كندير ليكرون بيان سور باش نبروتيجي الوجه ديالي، كنت كندير الفون دو تان ولكن دابا مع البافيت وداكشي ما بقيتش كندير الفون دو تان بصفه نهائيه، يعني الوجه ديالي ريحت هاد المده كامله ما بقيتش كندير الفون دو تان. اصلا انا اغلبيه اش كندير لي سوان يعني العنايه بالبشره، اما المكياج لا درت الا في حالات ما زعما لا شقات ليا ودرت شي حاجه كي قلت لكم كندير شي كريم خفيف يعني شي حاجه اللي ما بايناش يعني بحال لون الفم ديالي يعني شي حاجه كانت خفيفه. الا عاوتاني لصقت ليا شي نهار مثلا نقدر ندير شي ماسكارا مثلا. الا درت الماسكارا ما تنكونش دايره الكحل في عيني، اصلا انا اغلبيتي ما تنكحلش عينيا بالاغلبيه، وعيني اصلا من نهار قال لي الطبيب عندك الحساسيه في عينك ولاو كيضروني ما بقيت كندير فيهم والو حتى حاجه بصفه نهائيه، بقيت كندير لا كحل لا اصلا ما فياش البليه الكحل انايا يعني مره في شحال لا رشقت ليا كندير بحال شويه الكحل مره في شحال ما عرفتش عليا نكثر، لان لو ولفتي ديري المكياج نهار تتحيديه كيوليو يقولوا لك مالكي واش مريضه. داكشي علاش انا ما نبغيش ان يوقع ليا هاد الحاجه، يعني مثلا الا كنتي كتكحلي ديما عينيك وعينيك ما كيصحاوش من الكحل نهار تحيدي الكحل من عينيك كلشي يقول لك مالكي مريضه. داكشي علاش من الافضل انا حابه هذه رساله نيت للبنات ان ما تولفوش، يعني مره مره لا باش الناس يولفوا على الوجه ديالك طبيعي انك ما دايره فيه لا مكياج لا والو، فهمتوا؟ يعني ماشيش على نهار اللي تجي مثلا ما دايره حتى حاجه في وجهك كلشي يبدا يقول لك مالكي مريضه ويبان وجهك صفار ودابل. يعني من الافضل البنات يعني مثلا لا درت شي كريم خفيف في فمي ما نحاول ما نديرش عينيا مثلا. الا مثلا كحلتي عينك شي نهار حاولي مثلا فمك ما ديريش فيه يعني باش ديما تبقاي تباني طبيعيه ما ديريش داكشي ترو شارجي. مثلا الا كحلتي عينك ما ديريش الماسكارا، درتي الماسكارا ما تكحليش عينك يعني باش تبقاي ديما تباني طبيعيه. المهم هذا يعني خارج نصائح هادو خارج نطاق المشتريات. صافي كي قلت لكم خديت هاد الماسكارا سورتو انا قلت لكم ما بقيت درت حتى شي حاجه في عينيا قبل كاع ما تبدا هاد كورونا. كنت لا يا ربي تبدات كورونا كانوا جاتني الحساسيه في عينيا وضرتني عيني مشيت نيت ان قال لي عندك لاليرج وخرج لي نيت شي قاطر وبومادات وداكشي. صافي من تماك ما بقيتش كندير لا ماسكارا لا حتى شي حاجه. ودابا مع ايفروشي تيقولوا لي برودوي ديالها بيو وداكشي مني شفت في لاكارت دايرين كادو دي جو بونس دي 60 درهم كنظن خديت وكيعطيوك كادو ماسكارا وانا نقول مزيان فاش نمشي نشريها اللهم ناخذ كادو نشري شي حاجه. شريت البنات هذا ب 65 درهم دايرين فيه بري بروموسيون 65 درهم هذا، وعطاوني معاه هذا عطاوني هاد الماسكارا غراتوي دايرين فيها الفوليوم كتعطي الفوليوم. وخديت هذا البنات هاد الكريم كونتور دي زيو ما عقلتش الثمن واش 120 درهم ولا قل ولا ما عقلتش بزاف ما عقلتش. المهم على الثمن تقريبا كاع قل حسبوا لي يمكن لا قل كانوا دارهم في لاكارت زعما لا خديتي يا اما تاخدي 1 بلس 1 يعني هذا ويعطيك مع واحد ولا هذا كيحسبوا لك بالبري بروموسيون بحال قلتي مو 50%. ما عقلتش المهم بالضبط هذا هاد النوع هذا بالضبط. البنات راه البنات اللي كياخذوا من ايفروشي بزاف غادي يعرفوا باللي كيكونوا دوك لي بوين فير ما يعني دوك النقاط الخضراء ما كيعطوكش ما كيكونش فيهم ديك زعما داك لوفر اللي كتكون في لاكارت. يعني مثلا ما تيديروش لك 1 بلس 1 ايكال شي حاجه لا خطا لا كانوا مثلا دايرين بروموسيون تيكونوا ناقصين شي حاجه بسيطه في هادو تيكونوا شويه غاليين. هادشي علاش المهم هذا لقيت فيه انا دايرين ليه الثمن ديالو 65 درهم كاتبين عليه بري بروموسيون. صراحه انا ما عارفاش الثمن ديالو الحقيقي شحال اور برومو. المهم انا خديته ب 65 درهم قلت لكم هذه غراتوي وهذا ما عقلتش بالضبط شحال. المهم هادو هما اللي خديت من ايفروشي كنتمنى يكونوا واضحين لكم. نحاول نقربهم. هذا غير ايدغاتاسيون كونتور دي زيو انا كنبغي نيدغاطي تحت عينيا باش بنادم يحافظ ما حدو باقي صغير قبل ما يبداو فيه لي غيط. ومازال ان شاء الله مستقبلا مازال باغا نرجع عاوتاني عند الديرماتو سوا نرجع عند ديك اللي كنت متبعه معاها من قبل ولا نمشي عند شي ديرماتو اخر. انا نيت شفت كاينه واحد البروف وحده اخرى المهم نمشي نجربها. بغيت البنات باش نحمي راسي قبل ما يوليو فيا لي غيط. يعني نقول عافاك دكتور بغيت شي حاجه يعني شي كريم اللي نستعملو قبل ما يوليو فيا لي غيط. يعني مازال لحد باقا في العشرينات
يعني اصلا اون فوا تتفوتي 25 عام راه كيبداو فيك، كيبداو يعني البدايه كيبدا بحال داك الكولاجين في لابو يعني، وكيبداو بشويه بشويه كيبداو يبانوا لي بتيت غيدو، عاد كيبداو دوك لي غيدو كيبداو يتطوروا مع الوقت يعني ما حطيتيش هذا كيوليو لي غيد يعني كيتزاد من الافضل. من اول حاجه هي الهيدراتاسيون ديال لابو، داكشي علاش انا حاليا كنحاول نضغط لابو ديالي من بعد كي قلت لكم غنشوفوا الفورماسيون ان شاء الله، ولا عافاك خرجت ليا شي كريم يعني باش بريفونسيون بور بريفونير هاد لي غيدو. هي بيان سور راه غادي مع العمر غادي يبانو فيك ضروري ولكن يعني ما يبان على الا بانو فيك مثلا وصلتي داك لاج 40 مثلا ولا يعني ما يبانوش في ديك الحده، يعني مقارنه باش نعمل بحال في العمر يعني تباني انت تكونوا فيك قلالين وخفاف وانت كاع تحميهم، راه كاينين شحال من الناس وعيالات تيكونوا كبارين ما تفناش ولكن باينه حتى هي كبيره ولكن تطلعش فيها دوك لي غيدنيت، كاين ديك الصغيره باقا صغيره مسكينه وفيها لي غيد يعني هي باينه في وجهها صغيره وفيها لي داكشي. من الاحسن تحافظوا عليهم باش يديروا قبل ما توصلوا لهاد العمر اللي ما بقى فيه صافي الا دوزتو تبانو فيك راه ما بقى والو يخيطا داكشي ديال الفيلر والبوتوكس وهذا، واصلا حتى هما راه ماشيش نيت كيحميوك نيت راه كيديولك على 6 شهور ولا شناهي وفيهم العذاب ديال تحقن في وجهك وهذا، وكيديولك شي 6 شهور ولا شناهي وكيرجع داكشي كيما كان. خاصك ديما تبقاي انت ديما ديري في البوتوكس ديما تحقني وهذا، والافضل الواحد يحمي راسو قبل. اصلا راه ما بغيتي كاع وكانوا عندهم فلوس داكشي ولكن ولا بدا ما غادي يبانو فيك، ولكن الاحسن تتحافظي يعني كتشوفي مثلا عندها 80 عام وكتبان بحال يلاه عندها 60 ولا عندها 60 وكتبان بحال يلاه عندها 40 عندها 40 كتبان بحال باقا عندها 20 عام. فهمتوني البنات؟ بيان سير ضروري ما نغطيو لابو ديالنا نشربو الماء مزيان، نحاولو نديرو ريجيم اناليز براسي ان شاء الله. ناويه ندير ريجيم ديك الساعه الناس الا ضعفت من انه كل مره كندير ريجيم ما كنبقاش نعاود ملي ما كنشوف راسي ما نبقاش داكشي ويتعبت على والو كيطلع ليا الدم كنعاود نرجع من جديد يعني كنرجع عادي، رغم انني انا ماشي كناكل بزاف يعني كناكل عادي ولكن ماشي الهرمون. داكشي علاش ان شاء الله ناويه نشوف شي حاجه هكا زين. مشيت انا عندي ديالي خرجت ديال ريجيم ولكن تصور في شهر ولا شهرين يلا نقص كيلو. شنو هي الكيلو نمشي للعذاب وبحال ما راسي نمشي في الخدمه ما نقصش طيط عليا الدم ونرجع عادي يعني كيف. داكشي علاش قلت المستقبل انا ان شاء الله غادي نعاود يعني ندير ريجيم نشوف الساعه نقص حتى هادشي راه مزيان للصحه ديالي. المهم ما نكثرش عليكم هي الهضره الا جبتيني نهضر ولا ما كنبقى. داكشي علاش انا حاليا دابا يبانو ليا 12 دقيقه دابا اللي وصلت عاد هادشي باش نهضر لكم عليه يعني نقدر نقدر ندير هذا الاخبار بوحدها ونعاود ندير كل فيديو نقدر ندير بحال ورا نقدر نقسم على 3 زعما 3. المهم هادشي اللي خديت من مروه غادي تلقاو لي في الفيديو اللي درت ليها. صراحه ما صورتش بزاف علاش ما قدرتش نصور واش نقلب اش نشري ولا نصور يعني جاتني صعيب وفي نفس الوقت عيانه وهذا كي قلت لكم. المهم ها اللي خديت نقدر نلبسهم لي دابا ونوريكم كي جاوني. ها اللي خديتها البنات هذا طويل وفيه هاد العيبات في اليدين. صراحه انا براسي باقا ما قيستهم كي جاوني لان ممنوع التقياس، ما هادشي كورونا مانعين التقياس، ولكن دايرين تقدري شهر بالنسبه لمروه. كندوي على مروه. المهم دايرين في مروه قالت لي نيت قالت لي ها انت شهر ما قلت لها انا شوفي انا راه ماشي من مدينه مراكش هذا. قالت لي ماشي مشكل، قالت لي دايرين حنا شهر يعني مثلا ما رجعتي شي مره اخرى مثلا ما جاتش قدك عي حافظي عليها بالتيكي ديالها وكل شيء وصافي وهذا وراه نبدلوه لك. ولكن لي شونج دايرين تقريبا 10 يومين يعني لا يبدلوا لك في خلال شهر، ويمكن ديك ديال يردوا لك فلوسك يمكن 20 نهار ولا يومين. ما هادشي اللي دايرين. المهم التبدال دايرين هذا التبدال دايرين شهر. المهم ها هي كي دايره صراحه زوينه انا عجباتني. نحاول نقربها لكم. قالت لي نيت ماما هذا عندك ليطير؟ قلت لها لا راه ما يطيش ديجا خديت واحد الوحده من السوايكي فيها هاد العيبات صبنتها وعاودت الصراحه ما طاش وكانت كلها هذيك القميجه عندي واحد القميجه في الموف فيها كاملها ما طارش. المهم هذه كي تجي كي قلت لكم الكماين فيها هاد العيبات عجبوني هكا رطبين وانا دابا غادي نلبسها ونوريها لكم. هذه اللي خديت انا كي قلت لكم انا عندي الوزن الزائد. هذه اللي واخا انا طويله داكشي علاش ما بينش فيا يعني بالنسبه لاش كنوزن كون كنت قصيره كوراني كنبان قد هكا، ولكن حيت انا طويله يعني داك يعني ها الكاميرا تتبين يعني كون كنت قصيره غادي نولي قد هكا، ولكن بما انني انا طويله يعني في اكثر من 170 داكشي علاش انا كنبان يعني ما بينش فيا كنبان عامره ولكن ماشي داكشي مشتت. فهمتوني؟
مع احتراماتي انا ماشي كنعاير الناس اللي عندهم الوزن زائد، بالعكس انا ما كنعايرهمش، لانني انا جربت، انا ماشي الخاطر بغيت نغلط. والبنات اللي بغاو يغلطوا كنقول لكم وياكم نتوما، وياكم الغلط راه ما فيه ربح، ما فيه منفعه، ما فيه ربح. حافظوا، بالعكس قنعوا بداكشي اللي عطاكم سيدي ربي. ضعيفه بالعكس، الناس دابا راه ولاو كيقلبوا على الرشاقه. انا ما كرهتش والله العظيم، ما كرهت، كنقولها بحرقه وبحراره، ما كرهتش، ولكن ما قدرتش. قال لي وحط طبيب ندير لك البالوني وهذا، ولكن ماشي كيستيون ديال الفلوس، ولا ماشي الفلوس اللي غلبوني. انا ما بغيتش ندير حتى شي انترفونسيون شيرورجيكال. قال لك غير البالوني تسرطيها هذا، ولكن انا ما بغيتش. يعني بغيت داكشي يكون طبيعي وصافي. المهم انا نلبس هذه نيت وغادي نوريكم كيفاش جاتني. المهم بنات انا لبستها وقفت. بالنسبه للبنات المحجبات اللي كيلبسوا داكشي طويل، راها طويله. انا اصلا طويله، يعني يقدر شي وحده قصيره تقدر توصل لها حتى الركبه، ولكن قلت لكم انا عندي فوق 170 متر، يعني راني طويله. انا طويله وصلت لي يعني تحت الفخذ، يعني مستوره. وهاكي تتجي. غادي نجلس باش تبان لكم. ها نتوما هاكي جاتني. بيان سيغ دابا السروال ديال البيجاما ولبستها فوق البيجاما زعما وجاتني، لان بيان سيغ دابا البرد راه غادي تلبسي تحتها. الكميمات راه ماشي طوالين بزاف، ما طوالش بزاف، ولكن هذا هو القياس. بصراحه زوينه، عجبني هذا اللي فيها. الا ان شاء الله باذن الله عاودت رجعت لمراكش ولقيت شي موديل فيه هذا، راه غادي نعاود ناخذ منهم. حمقوني انا هادو فنين هاكي تنبان. هانتوما كنحاول، لا هكا ما جاش، بغيت نحاول نبين لكم. الله، المهم راه زوينه فنه. دابا ندوزو لهادي الثانيه، غادي نوقف لا فيديو حتى نلبسها ونوريها لكم. المهم هانتوما فن رائعه. ندوز الكسوه الاخرى. المهم البنات هذه القبيه الثانيه كنحاول نوريكم. نحيد هذا باش نجلس. المهم غنجلس باش يجي باين. الله، هانتوما البنات شوفوا كي تجي. الكميمات صراحه ما طوالينش بزاف، وكي قلت لكم انا راني طويله، راه داكشي باش. اما شي وحده قصيره راه غادي تجيها، يعني غتجيها هادي نيت تجيها طويله، تقدر تجيها حتى لفوق الركبه. المهم هادي كي دايري لها الموديل، دايري لها بحال هادي تحت منها، فهمتوا داك الستيل ديال هذيك وحده تحت من وحده. انا راه لابسه البيجامه ديال الدار يعني ما بدلتش حوايجي. وفيها التويشيه هذه شادين هادو لاوينهم بحال هكا، زعما زايدين بيا ديكور. وفيها القب. المهم انا فوا نحطها غادي نوريكم القب وتشوفوا كلشي. المهم بنات قلت لكم غادي نحطها ونوريكم. هانتوما القب هاكي داير، القب داير بحال التحت. القب ومتينه ودافيه واعره. القب ملبس على جوج مرات لدرجه متين هذا. وهانتوما كي مقطنه من الداخل، مقطنه ودافيه. هذه راه تقدروا تلبسوها، ما تحتاجوش كاع تلبسوا، زعما ما تحتاجوش تلبسوا تحتها بزاف، تلبسوها هي بلا مونطو كاع. ديروا تحتها تريكو واحد تلبسوها بلا مونطو، مقطنه وزوينه. انا نيت غنلبسها بلا مونطو هذه. كاع الا كان البرد بزاف غنلبس مع داك الجيل اللي حد هنا كحل عندي، هو اللي غادي نلبسو معاها. هاكي تجي البنات هكا، صراحه واعره، فنه رائعه. كنشكر في حوايجي ولكن راه عجباتني، راه زوينه والله، حتى زوينين هادو. صراحه انا ما بقاش ليا الوقت اللي ندور بزاف ونقلب، هادشي كيبغي الخاطر وتيبغيك تكون مسال الوقت وهذا. وانا ما كانش قدني الوقت، يعني باش خرجت من عند الطبيب عاده هذا، يعني ما قدنيش الوقت بزاف. يعني بالزربه دخلت خرجت وداكشي نيت هما ما، يعني كيجيو الناس كيرونوه كيقلبوه كيعاودوا يحطوا داكشي ما مستفش مزيان. يعني خصك تبقاي تجبديه وتقلبيه وهذا، يعني خاصك الوقت بزاف. المهم هذه كي دايره صراحه واعره. هذه ان شاء الله نلبسها مع واحد البوط عندي طويل يجيها فن، تجي بحال شي غوب، يعني بحال. المهم يعني اللي ماشي متحجبه راه تلبسها مع ليبه ومع بوط طالع حتى الفوق، تجي فنه
تجي رائعه هذه. وصافي هادشي اللي كاين البنات. هادوما كانوا المشتريات ديالي اللي يعني داكشي قليل لان قلت لكم درت حج وزياره. والبنات كنتمنى انني نكون ما طولتش عليكم لا فيديو. دابا كتبان لي بلي راه فيه 20 دقيقه. البنات الا عجبكم لا فيديو ديالي ما تنساوش البنات ديروا لي ابوني وديروا لي لايك. الا عجبكم لا فيديو ديروا لي البنات لايك وديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس. تبارطاجيو لا فيديو مع البنات يعني صحاباتكم العائله ديالكم. بنات خليت لكم راحه، الى اللقاء.